السلام عليكم خواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحة لاباس، مزيانين، كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. على ربي توكلنا. عندي واحد الوصفة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد، كثروا بالصلاة على رسول الله. عندي واحد الوصفة ان شاء الله مزيانه، مزيانه للوجه، مزيانه للتجاعيد، مزيانه الحبوب، تحب الشباب، ديك الكلف، وكتجبد الوجه زيونه. ها هي بسم الله على بركة الله. عندي الكركدي، كركدي هاي راه نحني باش تشوفوا. عندي كركدي ها هو بيتو البارح، عملتو في الماء وخليته كيطلق على خاطرو. عندي لبان داكر، عندي في هذه كنخليه في الماء، كنعدلو دائما، ها دائما عندي هذا معدل. عندي ليسيرين، غريسيرين ها هو. بسم الله على بركة الله. ندوزو للاستعمال باش نعدلوه. كنعملو شوية هذا، بسم الله على بركة الله. كنعمل شويش منه، بسم الله. هو عندي مخلط، بسم الله. هذا اللبان داكر، بسم الله على بركة الله. غنعمل شوية د هذا الكركدي، بسم الله. هذا عنده ما يقطر. بسم الله على بركة الله. دابا غنحيدو هادي، بسم الله. هياك دابا كنخلطوه، بسم الله. ها كيف كيجي. اللي ما عرفش يجي، ما عندوش هذا الشيء يجي لعندي، انا كنعدلو، كيطلبوه الناس وكنعدلوه للناس. بسم الله على بركة الله. غنقو شويش كريسيرينا، بسم الله. الصلاة على رسول الله. غنخلطوه هاك، بسم الله. نخلطوه مزيان حتى كيتخلط، تخلط بسم الله. دابا غنعملوه في القرعة ولا القنينه ولا، بسم الله. كنعملو له هيدا باش كنعمروه. بسم الله. هيدا حتى نخوي نعمروه كامل، ما نخلوه حتى حاجة. بسم الله والصلاة على النبي رسول الله. راه اللبان داكر مزيان بزاف. كامل. البوباك. بسم الله. احنا عمرنا هذه القنينه ولا القرعة ولا داكشي. بسم الله. كنبداو نعدلو في الوجه ديالنا، كنعملوه في وجهنا، وجه كامل كنعملوه وكندلكوه ندلكوه ندلكوه ونخليوه ديك 20 دقيقة. الساعة نغسلوه الساعة نرطبوه بشي زيت، شي كريمة، شما كان عندك راه مزيان بزاف. انا بسم الله هانتي كندهنوها هايدي بيدي باقي بهادي. بسم الله. كنبقاو ندلكوه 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 في الوجه ديالنا. هانتي ما كيصبغ ما والو، غتغسلوه بالماء كيزول. كندلكوه هكذا. ايوا نخليوه هذيك 20 دقيقة، نغسلوه نرطبوا الوجه ديالنا بشي اي شي حاجة، والصلاة على رسول الله. كيرد الوجه كيحمق، كيرد الوجه مزيون، راه مجرب 100%. ما تبخلوش عليه وعدلوه وبالصحه والراحة. راه شي حاجة ماشي شي حاجة، غير الحاجة اللي مزيونه. كركدي مزيان، لبان الذكر الحور. ايوا اخواتي بالصحة والراحة، وما تبخلوش عليها وعدلوها وبارطاجوها مع الاحباب والاصحاب. وشكرا بزاف وبسلامه، وبقاو على خير.